السلام عليكم ومرحبتين بيكم، ونبدو إن شاء الله في قصتنا جديدة على لسان صاحبة القصة. تقول صاحبة القصة: أنا اسمي خديجة، عمري 28 سنة. قصتي تبدأ من لما كان عمري سنتين. لما كان عمري سنتين الوالد سافر وخلانا أنا وأمي وأخوتي اللي أكبر مني اللي هم زوز ولاد وبنت. عشنا مع بعضنا وقعدنا في هالوضع هذا إلى غاية ما ولا عمري حوالي 10 سنين. يعني أبوي تغرب علينا حوالي 8 سنين. للأمانة أخذت على قلته، يعني أنا بالنسبة لي يعني كلمة أبوي هذه حاجة غريبة. يعني ممكن خوتي اللي أكبر مني يعني لهم إنه هو موجود، إنه هو ممكن يرجع، لكن أنا ما نعرفاش. لما سافر عمري سنتين، ولما كان يتصل يعني بالحوش كانت اتصالاته أول حاجة قليلة، يعني ما كانش عنده كثرة اتصالات. وتاني حاجة بحكم إني أني واخدة على قلته فما نردش عليه أو نتهرب ديما من مكالماته. في المقابل بوي مش حنين، يعني مش من النوع اللي يقعد يلح لها توها لعطوني نكلمها خلاص ما تكلمتش آخر همه. بعد 8 سنين روح. طبعا ما نقدرش نوصف لكم الإحساس اللي أنا فيه، كأنه إنسان غريب. ما قدرتش نتقبل قعدته معانا. أنا ما حكيت لكمش على نفسي، أنا طبعي هادي انطوائية من نوع اللي مسيرة مش مخيرة، يعني ما نقدرش لا نتناقش ولا نقدر نعطي رأيي. بالنسبة لأخوتي الكبار طبعا ديما معاملة الأولاد عند عيلتي أهلي بصفة عامة غير معاملة البنات. خوتي استمرت حياتهم، كملوا قرايتهم، أمورهم عادي يعني في السليم. لكن أنا وأختي أول حاجة دارها لما روح خلانا نسيبوا المدارس وقعمزنا في الحوش. طبعا أني كنت من الناس اللي أعشق حاجة اسمها قراية، ونحب المدرسة بشكل لا يوصف. لكن طبعا ما نقدرش نقول ولا كلمة معاه لأنه ما عنده شيء إلا مدة الإيد. بعد حوالي سنتين أختي كان عمرها 16 سنة، نهاية 16 سنة جاء واحد اتقدم لها وعلى طول بو يوافق، وتزوجت أختي بعد كم شهر. يعني بمجرد ما سكرت 17 سنة تزوجت. وللأسف رجل أختي لما خداته طلع لا عنده لا ذمة ولا ضمير. نرجع لقصتي أني. طبعا بمجرد ما تجوزت أختي بوي شن خطر له خدي أمي وخدي أخوتي الشباب ورجع للدولة اللي كان فيها، وخلاني أني مع حناي في حوش. أنا ما حكيت لكمش على حناي. حناي كانت معانا في الحوش لما كان أبوي مسافر، وكانت حنينة علينا، وكانت تقريبا قريبة مني أكتر من قرب أمي ليا. قعدت أنا وياها في حوشنا ما شاء الله كبير، وأني صغيرة وحناي مريضة وكبيرة في العمر. والمشكلة إنها بدت تتخرف، بدت تنسى، وكل مرة حالتها تبدأ سيئة أكتر من المرة اللي قبلها. قعدت أنا وياها في الوضع هذا حوالي 3 سنين، ومن السيء للأسوأ، يعني لدرجة إني بدأت نعامل فيها زي الطفلة الصغيرة. ندخلها أكرمكم الله للحمام وننظف لها ونغير لها في حوايجها، وزايد على هذا بدت سلامتها هي تعاند فيا كأني عيل يعاند في أمه. والمشكلة أني صغيرة، يعني أني نبي من يداريني. حوشنا زي ما قلت لكم كبير، بديت نخاف بالذات لما حناية بدت تتعب وبدت تعتبر فاقدة الوعي متاعها. أنا بديت نخاف بزيادة. المهم إلى غاية ما حناية قست هالباء. وقتها بوي قرر إنه هو يرجع للبلاد. تقريبا شهر وحناي توفت الله يرحمها. مش قادرة نوصف لكم الحزن اللي أنا عشته. الإنسانة الوحيدة اللي حبتني وحنت عليا وكانت أقرب واحدة ليا اللي هي حناي توفت. أي نعم تعبت، أي نعم إن هي معاش تتذكرني في الفترة الأخيرة، لكن ما زالت فيها الحنية والطيبة اللي أنا نعرفها عليه، واللي ما شفتهاش لا من بوي ولا من أمي للأسف. المشكلة إن بعد ما توفت حناي أمي قست عليا، مش عارفة الغربة زادت قستها أو بوي أثر فيها، الله أعلم. اللي نعرفه إن هي معاملتها ولت سيئة، بتتعامل فيا كأني عاملة في الحوش مش بنتها. لدرجة يوم كانت أختي مقيلة عندنا لما شافت أمي كيف تعامل فيا
جتني للمطبخ قالت لي تبي ننصحك ونصيحة لوجه الله وانتي أختي وغالية عليا، نصيحة لو جي حد خطبك بري توكل على ربي وتزوجي ومعاش تقعدي في العيلة هذه. وأنا كلمة أختي قعدت ترن في ودني، خلاص يعني مليت وعيت ونفسيتي كانت متدمرة وزادت موتة حناي أثرت في نفسيتي. بعد تقريبا شهرين أو 3 عندي ولد عمي جاي يخطبني، ما اعترضتش ووافقت على طول على أمل إن حياتي تتحسن وإن اللي شفته زمان ما عادش يتكرر. لكن للأسف نفس القصة ونفس السيناريو قاعد يتكرر. ما هو أنا قاعدة في نفس العيلة وما تغير علي شيء، بالعكس اسكنت في بيت العيلة ما شاء الله، الحوش مليان فيه قريب 24 روح، قاعدة نخدم فيهم ونخدم في صغارهم ونخدم في أولادهم. ونزيد على هذا أني جبت أساسا 3 صغار، جبت 2 بنات وولد. صحتي بدت في النازل، جاني السكر والضغط ودرت عملية المرارة، وزايد على هذا عندي التهاب في العظام. فنتمنى انكم انتوا تنصحوني لاني والله العظيم تعبت، ما عادش قادرة نتحمل، صحتي وجهدي ونفسيتي كلها اتدمرت. ممكن تستغربوا بعد العمر هذا كله أني علاش بعت الرسالة هذه وعلاش أني طالبة النصيحة. أنا بروحي مش عارفة، لكن اللي نعرفة أن هذا وين ربي سخر. يا ريت تنصحوني وتفيدوني، بالك على وعسى نقدر نلحق روحي. وهذه قصتنا اليوم. نصيحتي لها أنا ننصحها بأن هي تقوي شخصيتها. الواضح إن المشكلة أساسها في إن هي شخصيتها ضعيفة، وإنها ما فيش ولا مرة اعترضت عليه المواقف اللي تصير لها. وللأسف في مجتمعنا إن اللي تبدأ شخصيته ضعيفة الناس تستغلها بزيادة، وحتى أقرب الناس ليه. رب إن شاء الله يهدي سرك وإن شاء الله تلقي حل. متابعين الكرام، يا ريت اللي يقدر ينصحها يكتب لها في التعليقات، وهي إن شاء الله حتتابع تعليقاتكم. وأي حد يبيني نحكي له قصة بطريقتي أبعتوها لي. ربي يسعد الجميع، استنوني إن شاء الله في فيديو جديد وقصة جديدة. تحياتي ليكم، مع السلامة.